السلام عليكم مشاهدين ديالي الكرام، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا اللي غنقدم لكم فيه ان شاء الله طريقه باش كنحضر كيكه مسمى بالحامض. عندي هنايا في المكونات 4 ديال البيضات، كاس مع مرش ديال الزيت، عندي كاس ونص ديال سنيده، كاس ونص ديال اللبن، ممكن تعوضوه بالحليب او دانون. عندي هنايا تفل ديال الحامض، طحنت الحامض درت به العصير وصفيته. داكشي اللي شد لي الصفاي كنخليه هكايا باش كنصاوب به الكيكه، كنسم به الكيكه ديالي. عندي واحد سكرفاني، ساشيه ديال سكرفاني، جوج ساشيات ديال الخميره والطحين حسب الخليط. وعندي هنايا المول دهنته بشويه ديال الزيت ولبسته بالطحين. غنبدا على بركه الله. غنطرب البيض ديالي شويه هو الاول. من بعد ما ضربت البيض شويه غادي نضيف له سنيده، غنخدموهم شويه حتى هما بجوج. من بعد ما خدمت البيض مع سنيده غنضيف لهم الزيت، ثم غنضيف هذا الحامض ديالي حتى هو. غنخدمهم شويه. والان غنضيف اللبن، من بعد ما نسجموا لي المكونات ديالي كما كتشوفوا معايا غادي نبدا نضيف الطحين شويه بشويه. حتى نحصلوا على العجين اللي بغينا. وحنا كنضيفوا الطحين غنضيفوا الخمارات ديالنا، نضيفوا الفاني، الان سيداتي هذا هو الشكل باش كيجي العجين ديالنا. دابا نكتفيو من الطحين. غنمروا باش نخويوه في المول. قبل ما نخوي العجين ديالي في المول سيداتي فكرت نضيف شويه ديال الزبيب. انا غنديرو هكايا في القاع ديال المول، ويمكن لكم تخلطوه مع العجين على حسب الاختيار ديالكم. وغنبداو نخويو العجين ديالنا. اهم حاجه سيداتي فاش تكوني كتخوي العجين انك تهزي الطاسه اللي فيها العجينه هكايا باش كيدخلها لك الهواء مزيان. ودابا سيداتي غادي ندخلها للفران يكون سخون مزيان وتكون العافيه مهيله باش طيب على خاطرها. نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما نطيبها. واخيرا سيداتي هذا هو الشكل ديال الكيك ديالنا من بعد ما طابت. كتجي بهذا الشكل هذا، تجي بنينه فيها النسمه ديال الحامض. كنقدمها لكم بالصحه والراحه. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الاعجاب والاشتراك في القناه ديالي. والى فرصه قادمه ان شاء الله.